انسى الاونلاين. انك انت تجيب اونلاين شاشه قدامك كده، وتشغلها على سرعه 2 او 1.5 وتقول انا كده خدت الحلقه او خدت الدرس. انسى الكلام ده، مفيش احسن من فيس تو فيس. حبايبي، رجعنا لكم تاني مع سلسلة نصائح الثالثة ثانوي مع المستر ياسر السمان. اتفضل يا مستر. بص يا شباب، بالنسبه للنصيحه رقم 7. النصيحه رقم 7 بتقول ان الانسان لازم يمارس رياضه. ما ينفعش تسيب جسمك كده مرتاح. كل ما جسمك تدي له راحه كل ما هيدي لك ملل. بس انت ما تاخدش جسمك لمنطقه ان انا عايز ادور على شغل. كتير من الشباب يقول لك لا انا عايز ابدا بزنس، انا عايز ادور على شغل. ليه؟ هو اصلا الكلام ده مش في وقته، مش في محله، بس هو عشان مش بيمارس رياضه. جسمه مع الراحه بدا يحس بالملل، وخاصه مع المذاكره الكتير والقعده الكتير. فبيمل الجسم قبل ما تمل المخ. الجسم ذات نفسه عايز يكون ايه؟ مش مرتاح. ما تحطوش في الكومفورت زون، في منطقه الراحه بتاعته. مارس رياضه. الرياضه هي اللي هتظبط لك جسمك، هتظبط لك هرموناتك، هتظبط لك ايه؟ الاندروفينز بتاعت السعاده بتاعتك. ثاني حاجه اللي هي تعتبر رقم 8، خاف من شهر رمضان. شهر رمضان بالنسبه للجيل بتاعكم بيجي لكم في منتصف السنه بالظبط. زي كده كانه فجوه زمنيه بتسحب منكم كل حاجه. فقبل شهر رمضان حاجه، وبعد شهر رمضان حاجه ثانيه خالص. في شهر رمضان يشغلكم تماما تماما تماما، ينسيكم ايه اللي كان بيحصل قبله. بتفاجئ بالطلبه بينزلوا في حالات يقول لك انا مش فاكر حاجه من المنهج اللي انا اخذته، انا نسيت ايه اللي كان بيحصل قبل شهر رمضان. هو احنا قبل رمضان اخذنا ايه؟ تمام. فشهر رمضان انا ما اقدرش اتهم الناس كلها انها كلها بتسمع مسلسلات. لا، في ناس، في طلبه وطالبات متدينين ومتدينات عايزين يستغلوه في العباده. طبعا ده بيحتاج منهم ضغط عصبي كبير ان هم يكرسوا نفسهم في الوقت ده للعباده، وده بيخليهم مش قادرين ان هم ايه، يرجعوا زي ما كانوا. لان شهر رمضان احنا دلوقتي حاليا داخلين على امتحانات ثالثه ثانوي شهر 6، وفي ناس بتعاني من اثار وتوابع شهر رمضان اللي كان في شهر 3. فشهر رمضان يعتبر زي فجوه زمنيه في نص السنه تاخذ منكم كل حاجه. النصيحه رقم 9، انسى الاونلاين. الاونلاين بزنس. انك انت تجيب اونلاين شاشه قدامك كده، وتشغلها على سرعه 2 او 1.5 وتقول انا كده خدت الحلقه او خدت الدرس. انسى الكلام ده، مفيش احسن من فيس تو فيس. لان هو معظمه بزنس، وان كان بينفع في بعض المواد الصغيره العلميه جدا اللي بيكون عباره عن انك انت في قانون قدامك عايز تسمع ليه تطبيقات كتير، انما لا يعتمد عليه بشكل كامل. ما ينفعش تقول انا السنه دي هاخدها اونلاين. ثالثه ثانوي ما اتخذش اونلاين. ثالثه ثانوي ما ينفعش تكون حقل تيار. ثالثه ثانوي لو ما كانش فيها واحد مدرس معاك فيس تو فيس يوجهك ويوريك ويحس بيك ويعرف انت النهارده لا زعلان، انت النهارده شكلك متضايق، احكي لي مالك، ايه اللي مضايقك. الاونلاين مش هيعمل معاك كده. فلازم تخلي بالك ان الاونلاين دايما مش هيلبي لك احتياجاتك. ده مجرد زرار بتدوس عليه واحد يتكلم، انما لا هيفهم ولا هتفهمه ولا هيديك نصيحه ولا هتقدر تاخد منه انفعال او شيء يدلك على الطريق الصحيح. فالاونلاين لا يعتمد عليه في ثالثه ثانوي الا في بعض الحالات البسيطه. ما يغركش ان في مسترز على بعض المنصات تبعت لك ملازم وتبعت لك مثلا شنط وتبعت لك اجندات مكتوب عليها اسامي مش عارف ايه. كل ده طلع ولا نزل بزنس. كل ده لو ما كانش الاستاذ يخاف عليك ويزعل عليك ويدلك على الصح، كل الحاجات دي بالنسبه له انت مش هتكون اكتر من كونك عميل. انما بالنسبه لنا احنا، بالنسبه للناس اللي انت تعرفهم ويعرفوك اللي بيتابعوا معاك واللي اهلك يقدروا يتابعوا معاك مستواهم، لا، انتوا بالنسبه لنا طلبه ولادنا مش عملاء عندنا. شكرا لك. كان معكم يا جماعة مستر ياسر السمان وانتظرونا إن شاء الله في الحلقة القادمة، الجزء الرابع. وتابعوا يا جماعة السلسلة دي لأنه في آخر حلقة هتفيدكم جدا يعني. فخليكم معنا حتى آخر حلقة لأنه النصائح دي ذهبية والله العظيم. مستر ياسر طبعا مش بيقولها لأي حد. السلام عليكم.